السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في قناتي. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. الوصفة ديال اليوم هي وصفة لعلاج الكحة والسعال. ديك الكحة اللي كتجينا واعرة خصوصا في هذه الفترة ديال السنة. هاد الوصفة راها زوينة لا بالنسبة للكبار ولا بالنسبة للصغار. في الحقيقة غادي نعطيكم جوج ديال الوصفات بجوجهم زوينين. والأولى هذه ديال الحليب راها كتنفع حتى لموالين الحساسية اللي عندهم الحساسية في هذه الفترة من السنة كنعرفوا كتجهد عليهم. وهذه الوصفة الثانية هي وصفة كتليق خصوصا للدراري الصغار والناس الكبار وكذلك للناس العاديين اللي في أي عمر. راها زوينة بزاف بالنسبة للكحة، كتحاربها لينا وكتعالجها لنا في واحد المدة قصيرة. هنا بالضبط أنا فوقاش كيكون شي حد مريض عندي في الدار كندير واحد الكمية كتيرة. حنا الحمد لله حتى شي واحد دابا ما ضاربو البرد، حتى شي واحد ما كيكح. غندير واحد الكمية اللي هي صغيرة، وفي حقيقة الأمر حتى التمر هذه هي الكمية اللي عندي دابا، اللي موجودة عندي دابا في المنزل. من بعد ما غسلت هاد التمرات كنمسحهم كاملين بشي تويب هكذا يكون نقي، ولا بهاد البابي ابسوربون ديال المطبخ. المهم كتمسحيهم كتغسليهم وكتمسحيهم وكتحيدي ليهم العظم. هذيك العلفة الوسطانية غادي نحيدوها وغادي نخليهم مفتوحين هكذا، لاننا غنعمروها بواحد المكون اخر اللي هو اونتيبيوتيك مضاد حيوي طبيعي. هاد الوصفة راها غزالة بزاف، كتحارب لنا جميع انواع الكحات، يعني اللي عنده الحساسية اللي عنده، وخصوصا اللي كتبقى شادة فيه واحد المدة طويلة وهو كيكح يدير هاد الوصفة. راها زوينة بزاف. نتوما كتعرفوا الدور ديال الثومة. هنا الثومة ما غاديش نديروها خضرا، انا خديت نفس العدد ديال الحبات ديال التمر ونفس العدد ديال الحبات او ديال الرؤوس ديال الثومه، سبعة سبعة. لان كل راس ديال الثومه حاولت باش ناخذهم شويه كبار باش يجيوني قد التمره. غادي نعمر التمر هكذا بهذا الروس ديال الثومه اللي انا نقيتهم. ونحاولوا دائما في الثومه ما نستعملوش ديك اللي كتكون صفراء ولا كتكون شي شويه دابله بدات كتيبس، لا راه كتكون بالعكس ما كتكونش صحيه، هي كتضر الصحه. دائما لا في الطبخ ديالنا لا في الوصفات نحاولوا نديروا الثومه اللي كتكون باقا بيضاء وصحيحه وما عندهاش ديك النباته، يعني ما بداتش كتنبت. من بعد ما عمرت هكذا هاد التميرات غادي نعمرهم كاملين. وانتم الا كان عندكم شي حد تيكح قياس الخير الله ينجيكم. غادي ديروا واحد الكميه اللي غادي تكون كثيره. انا عندي غير كميه قليله، ما غنديرش كسكاس ديال البرمه ولا ديال الكوكوت، غندير غير هاد الكسكاس الصغير اللي غادي نديروه في واحد الكاسرول. تبعوا معايا. صافي انا درتو في هاد الكاسرول اللي درت فيها الماء، واصلا هاد الكسكس كيجيني قد هاد الكاسرول. وغادي نديرو كيتبخر، غادي نديرو فوق النار يبقى يتبخر حتى فاش كنقلب ديك الثومه. ماشي التمر في ساعه كيطيب، كنقلب الثومه كنصيبها طابت، غادي نخليه كيتبخر. وغادي ندوز ندير معكم واحد الوصفه منقذه، واحد الوصفه سحريه. انا كانت قالتها لي واحد السيده. كنت حاملة ببنتي الأولى، راه تقريبا شي 26 عام هذا. وكنت كنكح بزاف خصوصا في الليل حتى كنبغي نحماق. وفاش استعملتها راني باقا ليومنا هذا فين ما جاتني ديك الكحه الواعره كندير هاد الوصفه. انا هنا خديت كاس ديال الحليب العادي السائل كيف ما شفتوا، كاس تقريبا مقياس العنبه. وهنا غادي ناخذ فليو اما شريه هكذا يابس، ولا ديري الطريقه اللي كندير انا دائما في هاد العشوب اللي كتكون متوفره وهي خضراء. هذا راه كيتباع خضر باقي خضر عند مول النعناع، عند اللي كيبيع النعناع. كنخوضو انا وكنغسلو وكنشفو وكنيبسو، وكيبقى عندي هكذا لمده طويله. انا خديت ملعقه صغيره وغنديرها في الكاس، غير نوريكم الطريقه باش انا كنغسل فليو ولا الزعتر ولا هكذا شي عشبه. اما انا هذا راه ميبسه في الدار، يعني انا عارفه نقي. نتوما الا كنتو شريتو هكذا يابس وبغيتو تنقيوه وبغيتو تغسلوه غادي تغسليه 3 د الخطرات ولا 4 د الخطرات بهذه الطريقه. يعني غادي ديريه في الماء وتهزيه وتعاودي ديري ليه ماء اخر تهزيه شي 3 د الخطرات ل4 حتى ما كيبقاش فيه التراب. كما غتشوفوا انا درتو غير مره واحده غير باش نوريكم. وراه الماء اللي في الكاس راه صافي ما فيه لا حجر لا تراب لا والو، لان كما قلت لكم انا راني غاسلاه وميبساه عندي في الظل.
هاد العشوب بحال النعناع، بحال الربيع، القزبر، المعدنوس، بحال الزعتر، بحال الفليو، بحال السالمية، راهم كيتيبسوا في الظل، في الكوروندير فقط، في مجرى الرياح، ولكن ماشي في الشمس باش ما كيكحالوش. من بعد درتهم فوق النار حتى طلعت الغلوة، حتى يفيض بحال لا يبغي يفيض، كيما كنفيضوا الحليب فاش نبغيو نديروا الحليب والقهوة. وحيدته واحد ما كاملاش 3 دقايق، وغادي ندير الراس د المعلقة ديال السكينجبير. هاد السكينجبير أنا راني طاحناه عندي في الدار ومغربلاه، يعني عارفة بأن دايرة سكينجبير يعني ماشي مزوّر. من بعد درت الراس ديال المعلقة، غادي نديرو هذاك الراس د المعلقة في هاد الكمية ديال الحليب ديال هذاك الكاس، راني شفتو راني عبرتو بالكاس، وغادي نخليه هكذا، غادي نخليه جانبًا حتى كيبرد، ماشي يبرد وإنما كيبقى غير دافي، لأننا خصنا نشربوه يكون دافي. هاد الوصفة راها زوينة بزاف، زوينة بزاف، سحرية، لأنها كتعتق من ديك الكحة اللي كتجي في الليل، اللي غتجيك الكحة في الليل وتبقاي تكح كح كح، هاديك الواعرة أخطر كحة هي الكحة ديال الليل، وخصوصًا إلا كانت مثلًا بحال التجربة ديالي تكون حاملة والشهر السابع ولا الشهر الثامن، كيبغي داك بنادم يخرج لها من البطن ديالها بالكحة، راه هادي راه كتعتق، راه حتى الدراري الصغار إلا كانوا كيكحوا عطيها ليهم، ديري ليهم واحد الكمية وعطيها ليهم، راه الليل كله غادي ينعس، وغادي حتى انتِ ترتاحي، ما تبقايش كتصنتي ليه وهو كيكح وانتِ كتألمي. وهذه راه كيف ما قلت لكم هكذا تصفيه ويكون باقي دافي وتعطيه ليه يشربو او تشربيه انت، يشربوا في الليل ويتغطى وما يكونش يكونوا الشرج مسدودين، لانه الا كان راه كيعرق فاش كيشربوا كيعرق. والصباح ان شاء الله يصبح بخير، عاوديها ليه جوج خطرات ثلاثه حتى كيبرى. من بعد ما في الوصفه الاولى، من بعد ما شفتو راه سخون بزاف، قلبت هذيك الثومه ولقيتها طابت كتولي بحال الشكل ديال المخ. غادي ندوز للمرحلة الثانية اللي غادي نخوض أنا هاد التمر كيف ما شفتوه راه مغسول منقي ممسوح محيدة له العظام، درت فيه التمر اللي تا هو راه درت فيه الثومة اللي تا هي منقية ومغسولة، وغادي نديرو في هاداك الطحان الكهربائي، وغادي نضيف هاد الكمية ديال 7 ديال الحبات، غنضيف عليها 3 ديال الملاعق كبار ديال زيت الزيتون. غادي نطحنها. هاد الوصفة راها فنة حتى بالنسبة للناس اللي عندهم الحساسية، غير ما يكتروش منها الناس اللي عندهم الطونسيون كيطيح فقط. تقدري تعوّضي التمر تعوّضيه بالشريحة. بالنسبة لبزاف ديال البنات وأنا مترددة كيقولوا لي ديري لنا واحد الفيديو على هاد الطحانة ديالك، أنا إن شاء الله غادي نديرها، واللي بغات أنها اللي ما عجبهاش الحال ما تدخلش الفيديو ما تفرج فيه، والبنات اللي محتاجين أنهم يشوفوا هاد الطحانة ويعرفوا واش زوينة ولا لا، واخا يكونوا غير 3 ولا 4 ولا 5 مرحبا بهم يشوفوه، لحقاش أنا حشمت أن بزاف ديال البنات كيطلبوني وأنا كنقول لهم لا راه غادي يقولوا لي دايرة الإشهار. من بعد هاد الوصفة من بعد ما طحنتها هكذا شوف كيفاش كتولي رائعة زوينة بزاف. الجميل في هاد الوصفة هو أنه حتى الدري الصغيور غادي ياكلها ما كتشمي فيها لا ريحة الثومة لا والو، وحتى فاش واخا بحال تكوني واكلاها اليوم في الليل والغد كتنوضي كتغسلي الفم ديالك وكتفطر كتمشي للعمل ديالك ما كتشمش فيك ريحة ديال الثومة، راه زوينة بزاف وكيبغيوها الدراري بزاف، خصوصا الدراري واللي دابا المشكل عندنا حنا فاش كنبغيو نعطيو شي وصفة طبيعية للدراري الصغار ما كيحملوهاش، لا هادي راه غادي ياكلوها من يعني ما غادي يكون عندهم حتى شي مشكل، حلوة زوينة غادا تعجبهم. أنا ولادي دابا تقريبا 24 عام 25 عام، الصغيرة عندها 20 عام، وراه فاش كنديرها بحال هكذا راه ما كيخليوهاش، يعني تياكلوها ولا تيديروا تيطاغسينيو بها الخبز إلا ما كان حتى شي واحد ضاربو البرد. أما بالنسبة للبرد والكحة راها إفيكاس راها ناجحة 100%، خصوصًا إلا كان شي واحد ضاربو عندكم البرد ولا 2 ولا 3 كلا ديري ليه واحد الطويصة ديالو بحال هكذا وعطيها ليه ويبقى يدير منها ملعقة من الليل لليل، راه كدوز واحد لا سيمين كيبقى ماشي غير كمّليها له ماشي مشكل خص و بالطبع إلا ما كانش عنده الطونسيون كيطيح غير كمّليها له واخا تفوتو الكحة راه كتنقي ليه الصدر ديالو نهائيًا. هاد 2 وصفات راهم غزالين بزاف، لا الأولى لا الثانية. كنتمنى أنكم ديروهم وتلقاو عليهم نتيجة زوينة وتشفاو اللي كيكح، وبغيت الشفاء العاجل لكل إنسان مريض. والسلام عليكم ورحمة الله.